Bon voilà l'équipe، عندنا Black Magic 6K، هايديك فيها problème تاع HDMI. Enfin problème هذا معروف في ال Blackmagic، فيهم مشكل تاع HDMI، donc ما يعطيكش HDMI out، ما تكونش. Voilà نشعلو الكاميرا، شعلناها. Bon راني داير mais راك تشوف HDMI pas signal. دوك نروحو نشوفو الكاميرا هادي وش بيها. Bon هنايا l'équipe il faut نكوفريو bien la carte mère parce que هاي الحالة danger، عندنا بزاف les composants autour، donc عندنا le grand condensateur هذا لازم نكوفريوه. Voilà هذا يتكوفرا. Bon انا جبت circuit هاوليك نحيت appareil واحد اخرى Blackmagic كيما هي، enfin تاع 4K، وهذه هي 6K راح نخدموها لين فيها sortie HDMI 6K. Donc هاوليك ال circuit الجديد، باش نديرو une petite comparaison. Bon نمونطي هاد la carte mère في وسمو، نعاود نوليكم باش ما تجينيش فيديو طويلة بزاف، donc نحبسو l'enregistrement. Voilà.